قيام ليلة النصف من شعبان ورد فيه أحاديث صحح بعضها بعض العلماء مثل الشيخ الألباني وطائفة من المحدثين المتقدمين، فرأوا أن قيامها مشروع وأنه سنة، وأن فيها فضل عظيم لمن تعرض لنفحات الله تعالى، فإن الله تعالى يطلع على عباده المؤمنين في هذه الليلة فيغفر لكل مسلم إلا يغفر الله تعالى لأهل الأرض إلا لمشرك أو مشاح. وفي زيادة أخرى لبعض أهل الحديث أو قاطع رحم. ففضل الله تعالى في هذه الليلة يناله كل مسلم إلا إذا كان عنده شحناء مع أحد المسلمين أو عنده قطيعة رحم. هذا الحديث مثل ما قلت صححه بعض العلماء، وعمل به علماء في الشام هم تلامذة معاذ بن جبل رضي الله عنه، منهم مكحول وغيره، ولهذا استحب كثير من العلماء قيام هذه الليلة وصيام يومها، وهو يصام عند جميع الناس لأنه من أيام البيض، وصيام البيض ثابتة بما لا شك فيه، وهي 13 و14 15. يرى بعض المحدثين أنه لا يصح في قيام ليلة النصف من شعبان حديث، ويجعلون قيامها بدعة. وبعض الذين ألفوا في البدع والمحدثات يعني ذكروا هذا، وممن رجح ضعف الحديث من علمائنا المعاصرين عالمنا ووالدنا الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله، وهو من أئمة الحديث والفقه. فنحن في هذا العصر اختلف عندنا عالمان حبران، الشيخ عبد العزيز بن باز يرى أن الحديث ضعيف لا يعمل به، والشيخ الألباني وهو من علماء الشام، وهذه الأول من رواها تلاميذ معاذ في الشام، فيصحح الحديث ويرى أنه يعني يستحب قيامها. ولذلك أنا أقول لا يعاتب أحد أحدا. هذه من مسائل الخلاف التي وردت فيها أحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، وقد ذكر ذلك ابن رجب في لطائف المعارف. ونص شيخ الإسلام في الفتاوى أن ليلة النصف في شعبان ليلة فيها فضل عظيم، ورد فيها الفضل عن بعض علماء السلف. ولهذا يعني نحن ندعو إلى عدم الإنكار. الذين سيقومونها احتسابا لهذا الحديث ندعو لهم بالتوفيق، والذين يرون ضعفه وأنه لا يستدعي القيام أيضا ندعو لهم بالتوفيق. لكن